السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تقدروا تاخذوا ال clicks وال traffic ديال ال competitors ديالكم او المنافسين ديالكم. نشوفوا كيفاش من مورا ال intro. دابا الاخوان غادي نوريكم كيفاش تقدروا تارجيتيو الناس اللي مانتريسين بال competitors ديالكم، اللي كيمشيو كيقلبوا على ال competitors ديالكم، وعوض ما يمشيو لل site ديال ال competitor او للمنافس ديالكم غادي يجيو للسيتات ديالكم. وهذا الشيء كامل الاخوان بلا ما تمشيو تشريو email list، بلا ما تمشيو تاخذوا شي spy tools او هذوك ال extensions اللي كيعطوكم ال list ديال ال users. فالطريقه اللي غادي نشارك معكم تقدروا ديروها غير ب Google Ads بوحدها وبلا ما تخلصوا حتى شي ريال. وباش نزيد نوضح الاخوان غنعطيكم واحد المثال بسيط بزاف. افترضوا انك مثلا كتبيع les marqueurs وال brand ديالك سميتها X، وعندك منافس ديالك حتى هو كيبيع نفس ال marqueur ولكن هو معروف اكثر والناس كيشريو عنده اكثر منك انت. فكيفاش تقدر تستغل هذاك الاسم ديالو هو باش توجه دوك الناس للموقع ديالك او لل site ديالك باش يشريو من عندك انت عوض ما يشريو من عنده هو. donc الطريقة اللي غادي نشارك معكم دابا الاخوان تقدروا تستعملوها في كاع الانواع ديال les produits، سواء les produits digital او les services الى اخره. اول حاجة غادي نديرو الاخوان هو غادي نمشيو ل Google Ads ديالنا. donc كنجيو الاخوان لل tools وكنمشيو لل shared library، تحت منها كاينه Audience Manager. غنكليكيو على Audience Manager وهنا غادي نجيو ال custom segment. هاد البلاصة هادي الاخوان هي فين غادي نكرييو واحد ال segment اولا واحد المجموعة ديال الناس اللي كيكونوا مانتريسين بهاد ال competitor ديالنا. donc غادي نكليكيو على create custom audience وهنا الاخوان غادي نعطيوه واحد السمية، هنا غادي نسميها مثلا competitor keywords. بين قوسين الاخوان راه هذا واحد من الحلول اللي يستعملوها الناس اللي تيبيعوا واحد النوع معين ديال les produits digital اللي ما بقاش جوجل كيقبلوا. فعوض ما انهم كيتارجيتيو دوك ال keywords اللي ما بقاوش كيتقبلوا عند جوجل، ولاو كيقادوا segments بحال هادو اللي كيتارجيتيو فيهم ال brands اللي معروفين، وبهذه الطريقة غير المباشرة كيصيفطوا ال traffic اللي غادي يبيعوا ليه هذاك ال produit digital. والفاهم يفهم الاخوان. donc نرجعوا للشرح ديالنا. هنا عندنا people with any of these interests or purchase intentions، وعندنا ثاني مكتوبة فيها people who search for any of these terms on Google. هنا بطبيعة الحال غادي نختاروا الثانية حيت شنو كتعني؟ انا بغيت كاع الناس اللي كانوا كيقلبوا على هاد ال keywords في ال search history ديالهم، يعني كانوا كيقلبوا عليهم في الماضي. وباش نشوفوا l'estimation الصحيحة الاخوان غادي نكليكيو على segment insights وهنا غادي تبدل الدولة اللي بغيتي يعطيك شحال ديال الناس اللي مانتريسين فيها بهاد ال keywords ديال ال competitor ديالك. من بعد الاخوان كنجيو لهنا وكنكتبوا ال keywords ديال ال brand ديال هذاك السيد. نفترضوا مثلا ان شي واحد كان باغي يسرق ال traffic ديال البيوما، فغيجي لهنا وغادي يكتب السمية ديال ال brand ديالو. donc كما كتشوفوا هنا تزاد عندنا واحد ال keyword الاخوان. نقدروا دابا نزيدوا keywords اخرين الاخوان les plus détaillés، مثلا نقدروا نقولوا Puma Nitro running shoes، يعني الناس اللي تيقلبوا على هاد ال keyword هادي. فبهاد الطريقة هادي غادي تجمع انت ال competitors ديالك كاملهم، عندك 6 7 ديال المنافسين ديالك، غادي تهز ال keywords الاساسيين ديالهم وخصوصا ديال ال brand ديالهم وغادي تحطهم هنايا. خاصك دير في بالك الاخوان ان هادو ما كيتعتبروش keywords ديال ال search history بوحدهم، فعلى حسب الحالات يقدر جوجل شي خطرات ياخذهم على اساس keywords عاديين. مثلا جوجل عوض ما يتبازا على هذا ال keyword بالضبط اللي عطيتيه انت هنا، كيولي يخدم بال intentions عاوتاني، بمعنى واش قلب على هذا ال keyword بالضبط ولا شي حاجة قريبه ليها. ولكن بطبيعة الحال حنا كنبقاو في نفس ال category ديال ال keywords. هنا الاخوان غادي نقدروا نزيدوا حتى ال links ديال ال website ديالهم، يعني المواقع ديالهم نقدروا نحطوا ال links ديالهم هنا، سواء كانوا 10 20 30 ديال ال website فنقدروا نزيدوهم هنا. مثلا انا دابا زدت puma.com. هنا الاخوان كاين عندنا اخر حاجة اللي نقدروا نزيدوا نسيغمونتيو بها هي ال apps. الا كانوا ال competitors ديالك حتى هما عندهم apps سواء في ال App Store ولا في Play Store، فتقدر تزيدهم حتى هما هنا، ومن بعد كدير save لهاد ال audience اللي عندك، وتيولي عندك audience اللي تقدر تارجيتيهم في ال search في ال display وفي يوتيوب، وتزيدهم comme un signal في ال Performance Max campaign حتى هما. كتبقى هذه هي احسن طريقه باش تجيب ال clicks من عند ال competitors ديالك للموقع ديالك، ولا الناس اللي مانتريسين بالمواقع ديال ال competitors ديالك او المنافسين ديالك. والناس اللي غادي يسولوا على فين غادي نقدروا نزيدوا هاد ال audience segments، فدائما في ال targeting في ال campaigns ديالكم غادي تلقاو audience segments، غادي نكليكيو عليها وهنا غادي يطلعوا لينا ال segments اللي عندنا، وغادي نكليكيو على browse، غادي تهبطوا الدراري اللي تحت غتلقاو custom segments اللي صوبتي نتايا، فهنا غادي نديرو include. بهاد الطريقة هذه ال campaign ديالك غادي تبدا اوبزيرفي هاد ال audience اللي كريتي، وتقدر تبقى تزيد عليهم ال bid نتا على حسب ال performance ديالهم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا الاخوان. ما تنساوش ديروا like و subscribe وشيروا الفيديو مع الدراري صحابكم. اللي عنده شي سؤال يخليه في ال commentaire لتحت، واللي محتاج المساعدة فغادي يلقى ال link ديال ال consulting. بسلام عليكم ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.